انا بقى لما لقيت محمود حميده بعنجهيه كده جنرال قديم بيسطو على الناس كان نسر او حاجه من البيردز اوف براي دي بتنزل تخطف اكل الناس وبتاع، انا عايز حاجه تدل على دي، لقيت دي. بس انا عملتها بقى بحاجه اسمها تانجينج باللسان، فادت الرفرفه زي رفرفه جناح كده. دلوقتي النهارده ناس كتير من الموسيقيين عارفين دي، يقول لك ايه؟ صفاره محمود حميده.